انت اختي شوفي انا دايرين شنو الخص ياك، الخص والبصله وداك الدرام والكروفيت والزيتون. ما كاينش كروفيت، ما كاينش كروفيت، والطون والروز، الزيتون قلتها، والبصله اختي، ومايونيز والروز راه قلنا صافي غير والزيتون ها هو، وبطاطا مسلوقة حبيبه. دابا غادي يدخلوا للفران، يدخلوا للفران. ما عرفتش. ايوا لاله مولات البيتزا هاد النهار جات مع بابا، قالت هاي هاي هاي، عمرك طويل، هايل، مازال ميمتي عمرها طويل. عارف هاد القصة تيقول لك نسيتك مازال عمرها طويل، مازال المهم عمرها طويل. جيك توفيق. ما تفديش كيفاش جوج. طول عمرها. ترفد لك شي هذيك، خلي نشوف. راه شرات هذه، شراتها يسرى. علاش لحتي ميكا لتحت يسرى؟ علاش لحتي ميكا لتحت؟ نسيت نسيت. شنو هي؟ الزيتون الخضر حيت الزيتون الحمر. زيتون حمزة واحد شوية طلع خلينا الناس. هذيك راه لاذا مقطع. ايوا الحمد لله. هنا راه درت شوية ديال البزار باش نبننو مليحة، ودرت شوية الحرورات حتى هي نبنن بها باش يجينا داكشي. ايوا تبارك الله عليكم العزاز يا الغاليين يا الحباب يا الحرين ديالنا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتوا شوية؟ كي دايرين مع ديك الصحيحة؟ كي دايرين وليداتكم والعزيز؟ كما كتشوفوا يسرا كتكمل معكم الفيديو ديالها اللي بدات، وهي كتكمل معكم. نتعلموا دابا. عندك السي محمد خواتاتك مشيو للثلاجه، راني قرينا حطيتهم غير الارض. العجينة ديال البيتزا كاع نبقى نشريها. اش غديري؟ تجيك زوينة واقفة، راه غير شراتها معاها ملي كانت جاية. راه قالنا خواتاتك. دابا لكم. عندك خواتاتك يمشيو للثلاجه. ايوا عندك، ايوا هي عندها عندنا غير جوج. ديك المطيشه ديال هذه. خليكم اخياتي غتكمل الدهين. صافي نخليك تذوق، ما عندناش كلشي دابا. بسم الله، طلقه. طالقه مزيان. اخوتي راه شوية ديال الصدر ديال الدجاج لادم شريته، قطعته وشربته شوية من الوطن. كيدير بالكفته، الكفتة ساعة الكفتة قلت تجيب 600 ولا 20 درهم ساعة ما غدير والو، خصك ما شريتي كيلو. انا اختي لقاتني شي حاجة، بقى واحد البواطه السرديل ياك. اييه غير شي انا اختي داكشي بنين. يجي معمر ماشي داكشي. غير الخبز. هايلة. بقات شي وحده ولا جوج ماشي. الناس راه دايرة لابسه الطربوش ديال الخدمة ديال هادشي كنسخاب. اكلو كلينتي اكلو كلينتي. شوفوا الطاولة عوجه تنصبنها، اصلا جوج حصات ما صبنتهاش. ديري في الجهة الاخرى. بادية الطقس باش نتفرج داك الفيلم اللي تيعجبني. عيب هاد النهار. كيعجبني. كنت تبعنا وياك. بصح. خصني انا اختي نضيع، انت كتسني الطقس التالي. هادشي قرا يجيك غير انت غير بجوج بيتزيات يا خيتي. طيب انا ما نزيدش. بارك خلينا باش ديري الاخرين. راه جايين شي 5 د البيتزات كاع. بسم الله. هذا تا هو الفرماج راه غير شريته. كحزيت شوية هذوك الجوج ماشي جاي فيها وفيها ما فيهاش. تا هو غير شريت الفرماج. ترى نقسموه. شريت قالت لك 20 درهم. وهابية. شوفي شحال فيها. تا هو ما نكثرش شي كلشي فيه الفرماج. حتى ندير كلشي ولا بقات شي حاجة عاد نزيدها من فوق. شوية. حني ديك باش ما تشتتلكش الارض. الطريقة كيديروها. عاد شتت لي. صافي الفرماج اخوتي تنشوفو. مشروع جديد. مشروع جديد ديال البيتزا. راكي بابا تربحي. شاف فيا انا قلت مشروع جديد. راكي تربحي مع الناس. اللي بغى شي commande مرحبا. ماما دابا خوتي غادي نحبس حيت هانتوما راه غادي ندير بثلاثة، ما كتهش ليا بثلاثة غير بجوج. غادي بهاديك هبا كيصني ولا عيشتها. غادي ندير بجوج دابا، غنخبزها بجوج، خبزها بجوج، خبزها بجوج، ندير هادي عاد بوحديتها ان شاء الله يا ربي، وعاد نوريهم لكم يعني طيب. راكم عارفين ما طايبين غير شوية غنصهدهم وندير داكشي ونشارككم معاكم. المهم غادي نكملوا الفيديو ديالنا الحباب، ونتمنى تقبلوا علينا ونتمنى تشاهدوه. ويلا العزاز. خليكم حتى يطيب. تقولي كان جوج. ايوا خوتي دابا هانتوما راني خبزت، ها هي الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه، السادسه والسابعه. راني عاد حشيتها في الفران بوحدها، هذيك اللي بقات ليا. هانتوما كيفاش جاو. دابا غادي نقسمهم لهم ونديرهم لهم في الطبيسي ان شاء الله يا ربي. خوتي شتي هانتوما خصني هاد الايد ديالي طابت، قطعتها كامله. هادو اللي من فوق هما ديال الطون ديال السردين زعما، هادو اللي من تحت ديال الدجاج. دابا غادي ندخل نحطهم ياكلو. في واحد الكلاكه انا في جنبي من قبيله وها كيضربني على الحيط، ما عرفتش علاش. دابا خوتي غادي ندخل لهم يتعشاو، راه دواشه شو طبسيه في السما راه ما ياكلو، تدخل لهم بيتزا منهم. ولا لا يخطيكم علينا خوتي، وخليو لي التعاليق ديالكم زويونه وكومنتات ديالكم كيف ما ديما، كنبغيكم بزاف بزاف. ويلا السلام عليكم. ما.